شوية من اللبلول، ريحته يا سلام. يانيس قال لكم واعر المسمن، ما صايمش راه يانيس. وكان ما عرفت شحال تبغى طيب بالكرافس، كرافس، معدنوس، قزبر، مطيشه، شوية تاع نفرشوها ليه. ما نفرش مطيشه، بسم الله. ماما غادي بيتزا. لا ما وديش بيتزا. لا ماشي بيتزا. ها حتى الغدا ونديرو بيتزا. بيتزا منين؟ حتى الغدا ان شاء الله ونديرو بيتزا. هذيك بعد درتو بيتزا كبيرة مدورة، وغدا غنديرو ميني بيتزا. صافي، يانيس بغى الميني بيتزا، حنا نديرو له الميني بيتزا. صافي. ايوا هانا. صافي، هنا راه ماما راه كتزوق في الطاجين. طريات، كمون، الفلفله مطحونه حارة، البزار، التحميره، سكينجبير، الخرقوم، الملح. المهم ها هي ديال العطريه كاملة ديال الحوت، راه كلشي كيعرف، راه نفس العطريه نفسها ديال الحوت. صافي، قلتي نخلطها لك بميها. هذه حنا وريناكم مكموله. ها طريقتها امي الحسنيه كيفاش كديرها. شوية تاع زيت العود. الحوت حرتوكه. بسم الله، بسم الله، كطيب. ماما قطعيها قطعيها. لا راه هي هاكا مقاده مصايبه. طعم صوبه مغسوله بالحامض بالخل كل شيء. صافي ها. ها هو ندير العطريه اللي بقات عندي نديرها فوق منها. هكا كيجي الطاجين كله طيب وبنين. صافي، هنا كيتغطى بالكرافس. طب الكرافس، هي كتبغي الكرافس. كتجي بنينه بالكرافس. شوية تاع الزيتون. فرع عليا. ماشي لداخل، قرب يأذن المغرب. ايوا نكملوا هنايا ان شاء الله بحول الله. دخلنا لداخل. شوية من البلول. ريحته يا سلام. لا ما.